بالله نطلبوا الهدوء، الهدوء، الناس الكل ترجع لبلايصها. بالله هدوء يا جماعة، يا الولاد فيكم اقعدوا بربي. كي نحبوا نبداو عهد جديد، اول حاجة نبداوها بالهدوء والنظام. يلزم الرئيس والهيئة المديرة الجديدة تجي وتطلع المنصة، وربما تاخذ بعض اقتراحات من الحاضرين وتتفاعل معاها. وان شاء الله انا عندي طلب من الحاضرين ومن جماهير النادي الافريقي هو اللزوم بالهدوء، ونحاول بأقصى جهودنا نعاونوا الهيئة المديرة الجديدة هذه. راهو لحظة، راهو التغيير ما ينجمش يكون بين ليلة ونهار، يتطلب شوية صبر ويطلب منا برشا وقوف إلى جانب الهيئة المديرة هذه، نعاونوها. وراهو مازلنا باش تدير لنا بعض مشاكل، لكن يلزمنا نعديها بالالتزام مع الهيئة المديرة. وشكرا. ونطلبوا من الهيئة المديرة الجديدة سي سليم الرياحي باش يتفضل ويتسلم المهام نتاعو. شكرا. نعطي كلمة. نتكلموا خلينا على مش مشكلة البيت. يا ريت نقعدوا شوية خلينا نعطي كلمة. شكرا شكرا. كان تبعدوا شوية. هاي رقم شوية. هاي الهيئة تجي تضرب حدايا، الهيئة الجديدة، الهيئة الجديدة تضرب. C'est fou comme les enfants attirent les tâches. Mais c'est plus un problème. J'ai un seul produit pour traiter toutes ces tâches. Vanish avec ses bulles d'oxygène. Il enlève 101 tâches dès le premier lavage. Avec Vanish, j'arrive à gérer tout ça. Enfin, presque. Vanish, efficace contre 101 tâches. Découvrez le nouveau Vanish Stop Tache. Vaporisé directement, il empêche la tache de s'incruster et la stoppe jusqu'à 7 jours. Vanish, oublie les tâches, même 7 jours plus tard. شكرا للجميع. نطلب من اعضاء الهيئة الجديدة يقعدوا في المنصة والباقي الكل يهبط فوق الكل. اي. شوية بشوية بشوية يا الاولاد، يا الاولاد، بجاه ربي، بجاه ربي يا بابا، شوية يا ربي، يا الاولاد، خليه غنايه طبعا. هاي، c'est bon، c'est bon. الهيئة الجديدة موجودة بحذايا توا. هاي. يا ولادي يهبطوا لوط. هاي، اسمع، اوه، اهبط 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 اهبط. اوه اوه اوه. هاي هاي، يهبط. هاي، امورنا واضحه تو. هاي، نغنيو غنايتنا ومن بعد نتكلم. هاي. خليهم نتكلم، خلينا نتكلم، خلينا نتكلم، خلينا نتكلم مع بعض. هاي. خلنا نعطي كلمة للجمهور جاي على خاطركم. انا راهو خلينا نتكلموا كلمتين مش تفهمونا. نعم. هيا هاي. هاي. هاي هيا عاد. نسمع بعضنا. بسم الله الرحمن الرحيم. شرف كبير اليوم كوني نتولى رئاسة النادي الافريقي. هيا يزي. هيا باهي باهي، نحبوا الناس تسمعنا، الناس الكل تسمعنا. الكلام هذايا مش خاطر انا شديد، ما نعرف روحي باش نعمل. هذه لحظة تاريخية للنادي الافريقي. اليوم جيت ومعايا مجموعة طيبه، ناس نظيفه، ناس تعرف شنو تعمل. عندنا اليوم هو نادي الشعب الشيخه. الناس ما نحبش نتكلم على قبل، كانت النادي الافريقي اللي هو اسمه كبير، واول خطوة قمنا بها دولة اسمه كبير ويلزم قدره يرجع ومكانته ترجع. وكان وانتم شفتوا اول خطوة قمنا بها خطوة معنوية عملتها هديه للنادي، هديه للجماهير باش يفهموا ما هيش اليوم الهدية هذه راهو عندها معنى. شباب صغير نحب نفهمكم، راهو مش حكاية فلوس، الفلوس مش هذه المشكلة، احنا عملناها لمعنويه باش نوري للناس كونه راهو الافريقي هو الاول والباقي الكل يجي. هذا اهم حاجة. هذه باش الجمهور يفهم كونه نحبوا نوصلوا. اليوم نحتاجوا لاعبيه نجيبوهم في دراسة، ما فماش الانتداب العشوائي، نفس الوقت يجي جارية ولا سنتين ولا كذا على حسب ما عندك برنامج. نأكد كون النادي الافريقي باش يولي طلع ولاده في تونس ولاده في المناطق الاخرى، ماشي اليوم نطلب حاجة واحدة من الجماهير، نكثروا خطواتنا، نعرفوا كونه ما نحبوش نكونوا نادي نتاع تخلي سليم الرياحي اليوم يخرج، النادي يرجع لوضعه المتردي اللي هو توا. نحبوا نبنيه تكون عنده مداخيله الخاصة، أنا موجود ولا مش موجود النادي يقعد في مكانه اللي هو لازم يكون من أحسن النوادي في أفريقيا. هذا كلام ما نرجعش فيه إن شاء الله. طبعا إن شاء الله بحول الله هذه أهم نقطة، وفي نفس الوقت لازم تعرفوا كونه العام الجاي الجمهور يرجع. اعملوا اي بحول الله، لانه لا تكلمنا اكيد باش يرجع الجمهور، ولكن العقوبات الجاية حسب ما فهمت كونه مش كل الاندية. احنا نحبوا نكونوا موجودين في الاستاد، نحبوا نلعبوا، نحبوا الجمهور هو اكبر دافع للفريق وخاصة جمهور النادي الافريقي. معناها هذه حاجة من الحاجات اللي لازم نفكروا فيها الكل مع بعضنا. الاكيد كي نتكلموا احنا على عائلة واحدة، صحيح احنا عائلة واحدة النادي الافريقي، اما نحبوها تكون عائلة عصرية، عائلة تتواكب مع العصر اللي احنا فيه. نحبوا نخدموا الاحتراف، يكون النادي محترف من الدرجة الاولى. اليوم نحبوا فما حاجة عملتها انا نحب نفهموها. اللجنة الهيئة اللي اختارتها اليوم بديت من الخطوة الاولى بدينا نبدلوا. اليوم هيئة منتخبه، مش تكون فما هيئة تسييريه مش نعينوها الايام الجاية، هي اللي باش نتحاسب معها احنا باش نوفروا لها الامكانيات والبرامج اللازمة للتسيير الجيد، ونتحاسبوا معها، نتحاسبوا معها انا ونتحاسبوا مع الجمهور، واللي يغلط مش نتحاسبوا معاه، ما يقعدش. مش نحاولوا نرجعوا السمعة بتاع النادي. الافريقي، وانتم يمكن بديتوا تحسوا فما احتاج. اليوم الناس كل جينا البير، واليوم الشركات اللي كانوا يمشيوا لهم يطلبوا، اليوم احنا ما عادش نحبوا نقابلوهم، واحنا نعبدوا الناس. البارك زاد حتى اسمه خدمة كبيرة عملية. فما حاجة مهمة ياسر، النتائج حتى هي تجي راهو بالبنيه التحتية. كي تجيب انت لاعب من برا من درجه اولى زاد لازم توفر له ارضية باهيه، parc باهي وين يترانا، هذا الكل في حول قاعدين نخدموا عليه. ما عندناش كلام نتاع bien sûr parc هو اساس لانه ان شاء الله بحول الله. اسمعني شوف اسمعني اسمع ننسى. شوف تحب تجبد ترجع بتوالي انت وفاء توا هذا اليوم بدينا انت القديم كله مشى سكروا بكي وتعدى وكاو فتح كده نحكيو على القدام. اسمعني شوف لا اسمع، انا نحب حاجة بس لا ما نحب، لا مش كلهم متفاهمين. انا نعرف باش نعمل. اليوم انتم انتخبتوا هيئة فما رئيس فما ثقة، هكا انا الثقة، انا اللي مسؤول، نعرف باش نعمل، نعرف شكون نحط، من بعد نحسب معايا، من بعد نحاسبوا على النتيجة. هذا لا وديجاج نحيوها ما فماش. اللي احنا اللي شكون bien sûr احنا حاجة من الحاجات هذه اللي مش نخدموا عليها بالنسبة للخلايا و les groupes، يلزم ننظموا رواحنا، نحبوا بعضنا، نوقفوا يد واحدة. انا راهو هذا اللي حاجة كان تحبوا، ما كان ما نجمش نكمل وحدي. انا اليوم ما حاجتيش الادارة باش تكون ادارة professionnelle، الناس تخدم وتاخذ شهرية وما عادش فما اغلاط نتاع قبل هذه. ولكن عندي مشكلة، انا حاجتي بجمهور معايا، فما ناس باش يوقفوا ضدنا، يلزمنا جمهور. ان شاء الله بحول الله. نشوف اللي نشوف فيه كونه يعطي الاضافة للنادي الافريقي يكون موجود. اصبروا، صبر شوية، صبر. اليوم اول يوم واحنا بدينا نخدموا على ايامات، خلينا نعينوا الناس ومن بعد نشوفوهم واحد. انا نحب اليوم طريقه، انا عندي امانه مش نستحفظ عليها، هذه الامانة اللي عندي باش نستحفظ عليها، اللي يغلط باش نتحاسب معاه، وانا المسؤول الاول هنا، وما نحبوش ندخلوا في تفاصيل زايدة. ثقة في رئيس النادي، نتبعوا معاه بشوية، ما نتبعوش. التفاصيل هذه اليوم خلينا نسكروا الباب. احنا مش يكون في بالك فما احنا قاعدين نضيعوا توا ما عادش نحبوا نضيعوا وقت. ما وفات ما عادش نحبوا نضيعوا وقت. لا في المشاكل الفارغة، فينا الصفحة القديمة باللي فيها. اليوم نبداو فريق عنده جمهور كبير، يلزموا نادي كبير، والايام بيناتنا تو تشوفوا شنو باش نعمل. يحيى النادي الافريقي غيروا الغنايه وكاو. ما فماش. النادي الافريقي. سلام. بالروح بالدم نفديك يا الافريقي. بالدم نفديك يا الافريقي، بالروح بالدم نفديك يا الافريقي، بالروح بالدم نفديك يا الافريقي، بالروح. Yeah. حاجة كنت باش نعملها. اسمعوني لحظة، اسمعوني لحظة، اسمعوني. شوف، اسمعني، باهي، خلينا نتكلم معاك في يدي قرآن، خلينا نقول كلمتين. احنا كنا عاملين برنامج للهيئة، الناس الكل تحلف، ولكن فما هيئة تسير وتصوروها. انا بالنسبة لي انا الهيئة اللي موجودة واي مسير باش يحلف على القران باش ما يخونش النادي الافريقي، واللي باش يخون انا ما عادش القهوة، انا معه. شوف، نحبوا نبداو نخدموا من توا، عندنا برشا حاجات لازم تعمل. مصلحة النادي فوق الجميع، يلزم الناس الكل تخدم يد واحدة وكل واحد يمشي توا يشوف اموره، وانا باش نمشي ماشي نبدا نخدم من توا، خلينا نخدم. شوف، خلينا نتكلم كلمتين نفهموا الناس على حكاية جابو. ما عندناش حرابش، احنا شريناه وحطيناه. هذه اكبر صنعة في شمال افريقيا، هذه واحد. به اي، اما اسمع، هذه باش نحطوا نوريو للناس الكل النادي الافريقي وين بلاصتو، numéro واحد. من بعد الانتدابات ما نحبش قاعد في البير ويجي جاب هذاك، نجيبوا l'entraîneur، نجيبوا الفريق الفني ونبداو نعملوا recrutement. OK.